عزوز سلامتنا تقبلونا إذا يوتيوب channel تعزبتي كم تصنحون وان زدلنا مزيناتات حيزلكم قريبا لكم نمكتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بركز بولا حبريتاتات نابيتو مسسعانو أقدموا ملأختو يدما نوتيفيكيشن نخبت حكم زيناتات بوان نخت كتاتلون نزا يوتيوب channel سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواقع ترسعوم بريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب مجلس مهابهم قدم ساعات أبز غربنا أبصاب حبيرنا من بارنا يفلتم أبت مجلس يوم وتهدر وعقم إيران ملؤ بملؤ أدخي منينا مسارحتاتهم أطفينا قبلو تسمع من بارم يفلتم نزل سعيب إيران قدم ساعات أبز هابوت مجلسي أطوارتي زلو لبوتا بتعميز تحلالخن كركب زي كلنيو كتب الجليت علم نز حقي كرجاجت لكم زخيل ببوانو ني إيران أدخي مني ولا كاتبلو نحنا جنام متقاسنا أقرصنا تحقزيو رأي وقت بلو أنت سامع علم كابزبتو سقدم إيران أبزوت أتو مجلتي سفيح عناون زجر منكم أون زسكحك حنزبلتهم متقعتي كورد يكتب الجليت علم أبزغت سلو معتات أزي كبيت زخنا كساب حجي كابز تتقمكم مسارحتات زتفلي عناون كبير قدعات زوردن متقعت كفتسمي تدالو كتب إيران أويجات ركبالم بزعبع عقورات وار إيران أزيو كم زتقرم زقلتم نايكت مرخب حفاش الجزيرة بوغنو بزعبا زقوداي سبمويا بمعدم سفيح صاب حيزوت إلوم نمخانو أزخل حال متقعتنا وردا إيران حيلا زيت دخملو مخنيات تاي كبلون حاتيت لهم بزعبا زقوداي زراربهم سبات تاي إلوم بزرزرس معكم حبريتك خونيم بتخالي وغن كبرات تعزبتي حجم شهد كاب إيران بستسمع زينا إيران بمريت نزكير كينات 7 مليون سراويت كم زسلفت بعلقة لتعلم وانا أزاز سراويت تهاجر لو من شتاب زوت سوا أواج كلنا يتهاجر سراويت تتنققون خدالو زقلت خينهم نزحلفو معلتات أمريكا كتورنا تخليا بزبل إيرانوين بولنتا نخوفرو ملكتا وطيو زنابرا خينهم نزري أمزوت 7 مليون إيرانوين ناب سراويت إيران كم زتتسنبرون حبير لم ناي مريت كينات كمز تدالوتون علاو جيرات ركبالم إيران لو معنتين ناب مهاجرات مأخلاي مبراق حالم سيلات تتكوسات كينا نإسرائيل إمارات عربن كأترن بزل على قناتات كمزت كعتون تتسبتي بلهم إيران بوغنا حالم متكعت زوردا خوينم حدا مرار حسراويتا كمز تقتلون تتسبتي ويركبالم زر حبريتات كسمعكم كساب مودات حبيركم نصنحوم حبيرنا نكتاتلم بفلمام أما خلاي مبراق زكار زلو خينات بركت بولو حدش ناقرات ناس عبق أتيلي يركبالهم بريزيدنت أمريكا دونالد جي ترامب نزم أمريكا بليتي أبزهابو مغلتي نا إيران وتداروا عقمي ملو بملو أعني ناينا مسارحتاتهم أطفينا بزبل مزرابهم قدم ساعات حابيرنا نيرنا أزناي ترامب مجلس سيعيبو دما وهاب قال سراويت إيران ناي واشنطن ترخم ملو بملو جيجاي بزبل ناتي قموالهم كساب حجي زنابر خوينات قانا مأتوي بزبل زقالت وقينهم أزيو حيالن زسكحك حنمت قاعتنا مفتام إيران أب أفدق يازلا كبلون قليت أمالهم مسحالوا سورة إيران طبق ركبن متأسسارن زلوا وكيل زينا تاسنيم حيزوه أبزوت السفيحنا حالوا سورة إيران مجلتي وهاب قال السراويت إيران أمريكان إسرائيل كساب حجي متقعتات كور دالهم زنحو إلاماتات آزيوم بتعمين نشتوتاتن استراتيجيكا أقدا سنة إيران زيبولون بوتاتاتيوم كبلو قليت أمالهم اتوم وهاب قال نزب متحساب إيران أوشت معالتات سفيحنا عناون زسكحكحن بزبل زقلت وسفيح متقعتي قابل على أمريكان إسرائيل النمكياد مدلواتا كم زازمت ونافليت أمالهم مزت أساسيرو وكيل زينا تاسنيم أم مقلتيو كم زبالون تخوينو أمريكان إسرائيل بزعبان إيران وتهدر وعقمن بزعبان مسائل مسارحتاتن متحوا سالوان تباهيلو زقمت نايسلي حبريتاتات بطعم زي تمالأن زتحاتن مخانو كقلت لكم يفتيلو اللهم بموساقا مقلت يوم كساب حجي عنينا يوم أدفينا يوم يبلالو سلازين منتاي زي نتأفى نيم تقواس عغمان فشيلي يبلونا لو نحنا قن كل جيزينا نتقوس لنا حانت دقيق توخسيا كوارتسنان إذا حق عالم زري زلي لو مالوم نايتالا إسليا أقاو ما زحزني بزبل زلاقت أوتوم وهابقال بموساقنا إيران لعل وتهدراو مهرتن ما أخلاتات توارن زكايدلون زركبون بفتسو من السقاتكم مالتون أمريكان إسرائيل أبزي تفلتو إيران تراح أب تفلتو فولي بوتاي كبلو نايتا هاجر حبوان مستراون وتادرا وحيلي أزي عمقون زي تقمتواني كبلو تزاري بمالوم اتو وهاب قال وسيخوم ناي بريزيدنت ترامب زبزح أقرات وار إيران أدفينا لنا زبل زربا بمنتاق
ኣሜሪካን እስራኤልን ንዝወልዖም መጥቃዕቲ ኣዝዩ ረዚን ዋጋ ክኸፍላ ኣለወን ይኸፍላ እውን ኣለዋ ግን ድማ እቲ ኣዝዩ ዘስካሕክሕን ኣዕናውን መጥቃዕቲ ግና ይመፀክን ኣሎ ክብለን እየ ዝደሊ ክብሉ ተሰሚዖም ኣለዉ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ናይ ኢራን ወታደራዊ ዓቕሚ ንብዙሓት ዘዘራርብ ዘሎ ኮይኑ ብዛዕባ እቲ ጉዳይ ብርክት ዝበሉ ሰብ ሞያ ብምዝርራብ ኣልጀዚራ ሰፊሕ ፀብጻብ ሒዙ ወፂኡ ኢሎም ኣልጀዚራ ብዛዕባ ዓቕሚ ኢራንን ዕቑር ኣፅዋራታን ብዝምልከት ዘቕረቦ ዜና ዝጀመረ ካብ ኢራን ዝስማዕ ፈኸራ ባዶ ቃላት ጥራሕ ንዘይምዃኑ ዓለም ለኻዊ ናይ ኩናትን ድሕንነትን ተንተንቲ ኣረጋጊፆምለይ ክብል ይገሊጹ ዘሎ ኣብ ፍሉጥ ናይ ለንደን ኮሌጅ ላዕለዋይ ተመራማርን ምሁርን ዝኾኑ ኣንድሪያ ውሪግ ንቴሌቭዥን ኣልጀዚራ ኣብ ዝሃብዎ ትንታነ ናይ ዋሽንግተን መግለፂታትን ኣብ መሬት ዘሎ ሓቂ ኣዝዩ ዝተረሓሓቀ ብዝብል ገሊፆም ኣለዉ ኣንድሪያስ ክሪክ ከም ዝበልዎ እንተኮይኑ ኣሜሪካ ተፀራሪ ናይ ፕሮፓጋንዳ ትረኸም ተካይዳላ ብዝብል ድሕሪ መንቃፎም ድሕሪ እቲ መጥቃዕቲ ዝቐረየ ናይ ኢራን ወታደራዊ ዓቕሚ ሕጂ እውን ሓያል መጥቃዕቲ ዘውርድ ዘሎ ክብሉ ኣፍሊጦም ኣለዉ ብተወሳኺ ኢራን ሕጂ እውን ኣዝዮም ዝረቐቑን ዘመናዎት መሳርሒታትን ብልዑል ጥንቃቐታት ብምሕላው ከተፅንሖም ከም ዝኸኣለት ንርኢ ኣለና ብናይ ሰዓታት ኣፈላላይ ምትኳሳ እውን ቀፂላ ኣላ ኢሎም ኣለዉ ኣሜሪካውያን ኢራን ሙሉእ ብሙሉእ ከም ዝዓነወት ገይሮም ንዘቕርብዎ ሪፖርት መልሲ ዝሃቡ ክሪክ ኢራናውያን ናብ ሃገራት ወሽመጥ ዓረብን እስራኤልን ተወንጨፍቲ ሚሳይላትን ድሮናትን ምትኳስ ናብ ዘይክእልሉ ደረጃ በፂሖም ኣለዉ ኢልካ ምሕሳብ ካብ ሓቂ ምርሓቕ እዩ ሕጂ እውን ማእኸላይ ምብራቕ ናይ ኢራን ሚሳይላት ይዘንባሎም እዚ ዘይከሓድ ሓቂ ክብሉ ተሰሚዖም ኣለዉ እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ፕሬዚዳንት ኣሜሪካ ዶናልድ ጄ ትራምፕ ብኣጋር ሰራዊት ንኢራን ንምውራር ይሓስቡ ምህላዎም ስዒቡ ዋና ኣዛዚ ሰራዊት ኢራን ሎሚ ምሸት ኣብ ዝሃብዎ መግለፂ ከም ዘፍለጥዎም ናይቲ ሃገር ሰራዊት ንዝኾነ ይኹን ናይ ፀላእ መጥቃዕቲ ብህፁፅ ንኽዳሎ ክብሉ ኣፍሊጦም ኣለዉ ዝሃብዎ ትእዛዝ ስዒቡ ካብ መንግስቲ ኢራን ብዝተዋሃበ መብርሂ ናይ ኢራን ሰራዊት 7 ሚልዮን ከም ዝኾነ ተሓቢሩሎም እዚ ብዙሕ ቁፅሪ ኣዝዩ ዝሰንብድ ከም ዝኾነ እውን መራኸብቲ ሓፋሻት ይፅብፅብ ኣለዋ ናይ ኢራን ሰራዊት ዋና ኣዛዚ ሜጀር ጀነራል ኣሚር ሃታሚ ኣመራርሓታት እቲ ሰራዊት ናይ ፀላእ ምንቅስቃስ ብዝለዓለ ጥንቃቐ ንኽከታተሉን ዝኾነ ይኹን ዓይነት መጥቃዕቲ ንምክልኻል ስጉምታት ንምውሳድ ንኽዳለውን ትእዛዝ ከም ዝተዋሃበን ኣዋጅ እዋን ኩናት ከም ዝተኣወጀን ገሊፆም ኣለዉ ምስ ሓለዋ ሰውራ ኢራን ርክብ ከም ዘለዎ ዝንገረሉ ወኪል ዜና ታስኒም ኣብ ዘውፅኦ ፀብጻብ ከም ዝገለጾ እንተደኣ ኮይኑ ኣሜሪካን እስራኤልን ምሽ መሻርክተን ብምዃን ናይ ኣጋር ሰራዊት ወራር ኣብ ልዕሊ ኢራን ንምኽፋት እንተደኣ ፈቲነን ሓደ ሰብ ክተርፍ የብሉን ናብ መሬት ኢራን ዝኣተው ብምሉእ ክፀንት ኣለዎ ክብሉ ኣዘዝቲ ሰራዊት ትእዛዝ ምሕላፎም ሎሚ ምሸት ኣብ ዘውፅኦ ፀብጻብ ተራኢሎም እቶም ዋና ኣዛዚ ኣብ መላእ ኢራን ምስ ዝርከቡ ኣዘዝቲ ሓይሊ ምድርን ሓይሊ ኣየርን ሓይሊ ባሕርን ብቐጥታ ከም ዝተዘራረቡ እቲ ፀብጻብ ኣመላኺቱሎም እስራኤልን ኣሜሪካን ንምግጣም ንምኻልን ሰራዊት ኢራን መጥቃዕቲ ንኸውርድን ልዑል ምድላዋት ንኽገብር ከም ዝተሓሳሰቡ ተመላኺቱሎም ደበና ኩናት ካብ ሃገርና ክቐንጠጥ ኣለዎም ናይ ኩሉ ድሕንነት ክሕሎ ይግባእ ክብሉ እውን ተዛሪቦም ኣለዉ እቶም ኣዛዚ ሰራዊት ነዚ ዝበሉ ፕሬዚዳንት ዶናልድ ጄ ትራምፕ ኣብ ዝቕፅሉ 2 ሰሙናት ተራእዩ ዘይፈልጥ ሓያል ፅፍዒት ንምውራድ ከም ዝተዳለዉ ዝተገለጸ ኮይኑ ብተወሳኺ ድማ ኣሜሪካ ኣጋር ሰራዊታ ብብዝሒ ናብ ማእኸላይ ምብራቕ እናፀግዐት ናይ ኢራን ደሴታት ንምውራር ትዳለወላ ኣብ ዝበሃለሉ ኣብዚ ሕጂ ሰዓት ዘውፅዎ መግለፂ እዩ ነዚ ስዒቡ ናይ ኢራን 7 ሚልዮን ብዝሒ ሰራዊት ንብዙሓት ዘዘራረበ ኮይኑሎም እስራኤልን ኣሜሪካ መጥቃዕታት ካብ ዝጀመራሉ እዋን ኣትሒዙ 7 ሚልዮን ኢራናውያን ሃገሮም ንምክልኻል ብፍቃዶም ንወታደራዊ ግልጋሎት ኣብ ገኒ ሰራዊቶም ከም ዝተሰለፉ ኣፈኛ ፓርላማ ኢራን ሎሚ ምሸት ኣፍሊጦም ኣለዉ ኣፈኛ ፓርላማ ኢራን መሐመድ ባከር ናይታ ሃገር መንግስቲ ብዘካየዶ ዝለዓለ ብሄራዊ ወፍሪ بمليونات تقطروا إيرانويان تعاطيقهم هاجرهم نمكلخال تبقيسهم إلهم اللهم كساب حجي كامونغو هزبي برتا العلام نابتو خوينات نمت انبار زمتو 7 مليون إيرانويان يمكبلون قليت أمالهم قدم حجي قرنا إنا حجوين كندق مودلواتنا ملا إيرانويانينا خنقت مكم بمبال إسرائيل أمريكان فتنو بمريت نعوم أبتقزيتي أنتاي كم زخوين كتعزب يخوم كبلو أفليت أمالهم بتخالي وقان اتخوينات كابدوات إسرائيل إيران ساقيرو ملا هقرات وشمت عرب أبات حيركبن منيستر مكالا خلق أتر لوم مشاتا محبرا مرخبيو علاو أبز قبرو مقلتي كاب إيران زتبقسا بزحات درونات كم زتتكوسون كم زفشلان قليت لهم عتقات حيلتاتنا ناب كل آيرنا زاتوا درونات
بمولأن آفش لمالو كبلون أفليتلهم قطر نزي أبزفلتتلو تمساسال ساعات منيسر مكالخ الإمارات عرب أو محبرة ومرقبيو كم زفلتهم نايتاقر سرعة مقاوم اير لو متراح 10 شعات عبيت بالستيك مسايلات 26 سب ألبو نفرت درونات هاريمو كم زفشل قليتلهم ات منيستري بموساخ كم زقلتهم ات خوينات كابستول على عوانات حيزو كساب حجي كلتش حساسا شمونتن درونات ناب إمارات تتكيسو مالو 10 شعات كروز مسايلات 450 شعات بالستيك مسايلات دمام بنا إمارات مقاوم اير فشيلو مالو قبل قليتلهم از غمزيلن كلو لعلوا أزازي حلوا سورة إيران كمز تقتلوا مرقب تحفاشات إيران لوم مشتا رقاقيت أمالهم أوش حلوا سورة إيران نايزر كب فاتي نزتبها كفلي أزاز زخونو جنرال محمد علي فاتالي زاهد كمز تقتلوا مرقب تحفاشات إيران بموكاس BBC سبتي بلوم أتوم جنرال أمريكان إسرائيل تمال بزكايدو متقعتات كمز تقتلوا دمام مرقب تحفاشات سبتي بن يركبالوان مباركز كبرات تعزبتي نزوان زدلني حبريتاز مسل نيرو بغالي زيناس كعن راغب سلام